كيف فاز علي؟ ستحل هذا. Welcome to my channel. Hi guys. Hi guys. كيفكم؟ أنا زهراء واليوم فيديو جديد. انت زهراء ولا انت مين؟ ماشا. انا ماشا. اليوم زهراء تحدي. فيديو أحلى من الفيديوهات كلياتهم. اليوم التحدي لزهراء انه حتكون ماشا ليوم كامل. شوفوا لي ماشا. هيدا ما بتشوف فيه ماشا؟ ما بتشوف فيه ماشا؟ فيك تسأليها يومني ماشا انا. عشان انا بشوف فيه كتير. عشان انا بحب نضل فيه. عشان انتوا طلبتوا منا زهراء تلبس ماشا، هاي اليوم زازا صارت ماشا. ماشا. تريريريري. شو بقى نعمل اليوم يا ماشا؟ ماشا اليوم بدها تفل برا البيت. عشان زهقت. انت زهقتي انت؟ تفل برا البيت. انت ماشا المشاغبة، مش هيك؟ يلا غني لهم. بيقولوا لي ماشا، بيقولوا لي ماشا، بيقولوا لي ماشا، أنا اسمي مليكة. بيقولوا لي ماشا، بيقولوا لي ماشا، أنا اسمي مليكة. شطورة حلوة مجنونة حشورة كتير ومجنونة. أنا اسمي ماشا. أنا اسمي زازا. زازا. ماشا ما بتحب الستيتش صح؟ ما بعرف ماشا مين بتحب؟ حالة. بتحب الدب صح؟ بس ما بتحب ستيتش. لا ستيتش. بتحب ماشا. مين بتحب ماشا؟ شو عملتي وليه؟ ليكو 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 المشاغبة ماشا، إنها المشاغبة ماشا. ييه شو عم بيصير معك؟ تحولت لماشا. مجنونة. ماشا المشاغبة شطورة. شطورة. إيه، تعي تعي تعي، هودي كلهم مين بده يشيلوا هيدا؟ هيدا كله مين بده يشيله هيدا؟ ماشا المشاغبة. لك ليه شو صار فيها؟ بس شافت هالمنظر. 3 2 1. بطلنا ما عادش بقى نعمل ماشا. تفضل ليك. ماشا المشاغبة. شو هيدا؟ هلا ماشا هيك بالحقيقة؟ لا على القليلة ماشا بتسمع. هيك ماشا يا لانا بالحقيقة؟ هلا الدب بده ينزل ماشا يشيله. المشاغبة. لا. شاغبة. مجنونة. ماشا المشاغبة. لا عم تشرب لك منه. ليك بتلعب. ماشا ماشا يلا طبيهم على السريع يا ماشا. ماشا ذكية وشاطرة وبتسمع الكلمة كمان، مش بس مشاغبة. مش بتسمع الكلمة ماشا؟ صح. أنا ماشا المعذبة. انت لا مش ماشا المعذبة. لا الا الخراب هون، هون لا، هون لا، لا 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 يا ماشا، لا يا ماشا، لا. ماشا جنة الماشا. ماشا المشاغبة، ماشا المشاغبة. لانا كبولي اياها لماشا برا، ما عادش بدنا اياها. رجعوا لي زهراء، رجعوا لي زهراء، بدنا زهراء، رجعوا زهراء، ما عادش بدنا ماشا. تعال تعال. الله يعينك يا ضب اذا هي حقيقة ماشا. برافو يا ماشا، زقفوا لماشا، زقفوا لها. يا ضبي يا ماشا يا شاطر، عشان اخذك مشوار. يلا هل انت جاهزة يا ماشا لان نذهب في نزهة؟ نعم سوف اخرب النزهة. يا ماشا كم انت جاهزة؟ كثيرا، اريد ان اخرب المنزل، ادمر كل شيء. صرتوا ذئاب. جاي اخذكم بكره. بكره ما بقى معنا اليوم كامل، يعني نعمل اللي بدنا اياه فيكي يا ماشا. فينا نعمل اللي بدنا اياه. جاي اخذكم بعد دقيقة وجاي هلا. عن جد؟ شو بنعمل بهالحال؟ لا تعالوا نهرب، هربي يا لانا، هربي يا لانا، اجى لينا، اجى لينا، هربوا هربوا هربوا. طب يلا هلا ارجعي يا شوي هيك عاقلة ورايقة وراكزة عشان نروح، اتفقنا؟ okay؟ ما شاء الله معذبة وشريرة. طب يلا بدك ننزل؟ ما بدك ننزل؟ لا. يلا الله والنبي معك، bye bye يا عمري. شو عملتي؟ شو عم تعملي؟ شو عم تعملي بالباب؟ شو عم تعملي؟ مش هيك، حطيتيها بالقلب ماما. يلا كبيها برا، كبيها برا وسكر الباب، ما عادش بدنا اياها لماشا. هاي هاي هاي. كيفك يا ماشا؟ هاي. ما بتسلمي علي انا كمان، بتسلمي بس على ماشا يا عمري. نايا، مين اجى لعندك يا نايا؟ فاتن. ومين كمان؟ وزهراء. قد ايه بتحبيها لزوزو؟ كثير. يا عمري انتو، تعي تعي مجنونة جنة ماشا اليوم. وهيدي ماشا وصلت لعند نايا. ماشا يا ماشا، هلا كنت جنة بالبيت، شو صار لك هون؟ فينا نضل هون على طول؟ بلش مدرستك يا ماشا؟ ما بعرف، بعد 7 ايام. خميس، خميس، الخميس، الخميس. نحن الثلاثة. guys guys بدي اقول لكم شيء، طلعوا فيني اثنيناتكم، شوفوا لي قد ايه بيشبهوا بعضهم. ليكم شو رايكم المرة الجاي نعمل زهراء صار عندها توأم ليوم كامل؟ بدكم؟ ما بيشبهوا بعض، إذا هيدا ما بيشبهوا بعض. بس الشعر okay وهون الجيل بس. بعد في شيء؟ يلا جبت الكرتاسية. يلا يلا جبت اغراض هلا بلشت المدرسة. جبت اغراض المدرسة عم تسألك ماشا؟ ايه. شو جبت يا روز؟ pink. شو عليها character؟ ايه عليها دين السمك. دين السمك؟ حرية البحر. يعني مثلك انت، مثل شنطتك، صح؟ أجينا شنطة. وهاي نايا عم بتفرجيكم على شنطتها، برميها يا نايا، فرجينا برميها. wow ليكي شو حلوة. ايه كتير حلوة. يلا خلص شكرا صاروا الي، يلا bye. هون عندي نفس عندي كتير اقلام، عندي منهم stitch. هيدي تلزيق stitch، جبتها مع هيدا الدفتر. انت ب KG 2؟ grade 3 حتصير البنت KG 2. اي لا grade 2. grade 3. انت grade او grade 3. انا ثالث، انا كمان، انا ثالث، انا ثالث. يا تخانة وانا رابع، قولي انا رابع، انا خامس. انا سادس. انا بالجامعة، انا خلصت مدرسة. هيدي هيك بتطلع على الاساسي هربت لجوا. ماشا وين الدوب يا ماشا؟ بابا اجى معك. مريض يا حرام يا دوب. مش هي راح تقصد شعرها عن هيداك؟ غراضي كثير حلوين بيبقوا على الشمس. شيك تقولي لها انت شو قالت لك هيك؟ شوفوا لي ماشا ونايا شو عم بيعملوا، شو عم تعملوا؟ إيه عم بيحضروا ماشا، ماشا. هلا ماشا رايحة لوين؟ رايحة على ال football مع لانا. لانا مين رايح معك على ال football؟ مين زازا هاي؟ ماشا. ما اسمي ماشا، ما اسمي زهراء. إنها ماشا يا زانا، يا زانا. إنها ماشا يا لانا. خرعتينا. ماشا، أين أنت ذاهبة يا ماشا؟ بعمل gymnastic. ماشا ما بتعمل gymnastic، ماشا بتخرب وبس. ماشا بتحمل العربية على ايد وحدة وبتتشقلب وبتعمل ما بتعمل gymnastic. عن جد عن جد والله صارت رقاصة. الراقصة ماشا. العالم عم تطلع. امشي امشي حضرة جناب، احنا اصلا رقاصين. وهلا لوين وصلنا؟ زوزو لوين وصلنا هلا؟ وصلنا عند لانا على ال football. شوفوا لي لانا وينها؟ هيدي لانا وصلت على ال football. وهي لانا الحلوة هي ورفقاتها. هلا بنشيلهم ما بيأثر. يا عمري انا اللي قاعد حينطر اخته لتخلص. ها ها yay. شو يا عمري؟ Hi كيفكن؟ قولوا hi. شوفوا لي هالفريق الحلو المستحي كله. شو صار لك؟ شو في؟ يلا بدي يبلشوا الماتش هن. حنطلع ننطرهم برا. يلا تعال. يلا ماشا، يا تعي يا ماشا، تعي تعي اركضي اركضي لهونيك، تعي يلا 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 اركضي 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 اركضي. يا تعي. ماشا عصبت، من شو عصبي يا ماشا؟ واحد وقعني اياها. وقعلك اياها؟ ما عليه. شو جبتي؟ فرجينا شو شريتي. رجعت وقعت لحالها هلا. نفتحها ونصنعها. اكيد يا تعي نقعد افتحيها. وهاي ناطرين لانا نحنا شي ساعة ونص هلا بدنا ننطر بتخلص لانا. وهاي زازا ناطرة، عفوا هاي ماشا ناطرة نانا. ماشا الحلوة ماشا. وهي لانا، وين لانا؟ هلا فرجيكم على لانا كيف عم تلعب. وين لانا؟ وين لانا؟ لك وين راحت لانا؟ شو يا عمري؟ هلا بجيب لك. يلا طب تعال. يلا خديها يلا خدي اللي بدك اياه بسرعة. يلا خدي يا لولو. جيبي مي يا لولو. ايه جيبي بعد وحدة لبتون. لا خلص يا تعال. Welcome to my channel.